نجمة الإغراء رقم 1، الممثلة الأعلى أجراً في هوليوود، فنانة الصفوف الأولى، جعلت نساء العالم أجمع يكشفن عن صدورهن. جميلة شجاعة إرادتها لا يكسرها شيء. عانت في الحب فعوضت معاناتها بالأمومة، وباغتها المرض فزارت اللاجئين حول العالم ومدت يد العون لهم. لكنها ليست المرأة المثالية كما يظن البعض. أنجلينا جولي، من هي؟ وكيف حولها المرض من نجمة إغراء إلى ملاك للإنسانية؟ ما قصة علاقتها غير الشرعية مع شقيقها وحبيب أمها؟ ومن هو الروسي الذي أشعل الخلاف من جديد بينها وبين زوجها؟ نجمة هوليوود الأولى. ولدت أنجلينا جولي في لوس أنجلوس، كاليفورنيا في 4 يونيو لسنة 1975، وهي ابنة الممثل جون فويوت والممثلة مارشلين برتراند. صعدت إلى النجومية في التسعينيات وبدأت في التمثيل في سن مبكرة، حيث درست في معهد مسرح ستراسبرغ لي في وقت مبكر من مراهقتها، لتلتحق بعد ذلك في جامعة نيويورك. في بدايتها لعبت دور البطولة في فيلم جيا، ثم حصلت على جائزة الأوسكار لأفضل ممثلة مساعدة في فيلم انترابتد جيرل. بعد ذلك أصبح اسم جولي أحد أكبر الأسماء في هوليوود، إذ لعبت أدوارا رئيسية في أفلام وينتد مستر أند ميرسيس سميث. عرفت جولي برومانسيتها وتزوجت 3 مرات. عام 1995 ارتبطت بالممثل جوني لي ميلر الذي شاركها بطولة فيلم هاكرز، وتطلقا عام 1999 لترتبط بعده بالممثل الحائز على جائزة الأوسكار بيلي بوب ثورنتون، لكن زواجهما لم يستمر أكثر من 3 سنوات، ثم بدأت علاقتها الرومانسية الأشهر بالممثل براد بيت عام 2004. عاطفة أمومة طاغية. إضافة إلى رومانسيتها، امتلكت جولي حنانا وعاطفة أمومة طغت على شخصيتها، فسعت لتبني الأطفال بغض النظر عن جنسياتهم. فعام 2002 تبنت جولي ابنا من كمبوديا أطلقت عليه اسم مادوكس، وبعد 3 أعوام تبنت ابنة تسمى زهرة. بعدها ب2 تقدم براد بيت بالأوراق الرسمية لتبني طفلي جولي، وعام 2006 أنجبت أول ابنة بيولوجية لها واسمها شيلوه. وشهد عام 2007 عضوا جديدا لعائلتها، حيث تبنت طفلا آخر عمره 3 سنوات من دار أيتام فيتنامية وأسمته باكستين. ثم أنجبت جولي توأمان نوكس ليون وفيفان مارشليان، وقد بيعت حقوق صور التوأمين إلى مجلة بيبل وهلو مقابل 14 مليون دولار، لتكون بذلك أغلى صور المشاهير الملتقطة على الإطلاق. عام 2016 أعلن الثنائي المذهل براد بيت وأنجلينا انفصالهما، واستمرت إجراءات الطلاق حتى عام 2019، حيث أعلن القاضي عودة الثنائي للعزوبية. وبينما قال براد إن إدمان الكحول هو سبب انفصاله عن حبيبته، قالت أنجلينا إن السبب هو مشكلات يصعب تجاوزها. جعلت النساء يكشفن عن صدورهن. عام 2013 أعلنت نجمة أفلام هوليوود وسفيرة النوايا الحسنة للأمم المتحدة لشؤون اللاجئين إجرائها لعملية استئصال لثدييها، بعد أن كشف لها الأطباء أن لديها احتمالية تزيد عن 87% للإصابة بسرطان الثدي، واحتمالية أكبر للإصابة بسرطان المبيض الذي أصاب والدتها وجدتها قبلها. وبعد خضوعها للجراحة واستئصال الثديين، باتت قصتها مصدر إلهام لغيرها من الأمهات لمحاربة هذا المرض الخبيث، إذ كشفت إحصائيات آنذاك أن إعلان أنجلينا هذا بحسب دراسة أطلق عليها تسمية دراسة تأثير أنجلينا أن عدد النساء اللاتي أجرين الاختبارات الطبية ارتفع إلى 4847 مقارنة مع 1981 امرأة في الفترة نفسها عام 2012، وذلك نظرا إلى الشعبية الكبيرة لأنجلينا، المرأة القوية المتألقة
التي تعد أكثر النساء في الوسط الفني شعبية. مادوكس، الفتى الذهبي. الأطفال الستة الذين تبناهما ثنائي بيت وجولي مسجلين باسمهما، ومن بين أطفالها البيولوجيين والمتبنين يعتبر مادوكس الأقرب إلى جولي. وفي الوقت نفسه تنتشر شائعات عن أن مادوكس وبيت لم يكونا على وفاق، وأن الشجارات بينهما وصلت حد الاشتباك بالأيدي أحيانا. وقد أخذت جولي حكما على بيت بعدم الاقتراب من مادوكس نهائيا، ومنذ أن بلغ مادوكس سن المراهقة سمح له بالاختيار، ولم يكن مسموحا له حتى بحضور حفل عيد الميلاد 17 لابنه عام 2017. ومادوكس وأمه كانا مقربين منذ البداية، والآن بعد طلاق والديه أصبح الاثنان أكثر تقاربا من بعضهما البعض. وتصفه والدته برجل المنزل الآن، ويقف إلى جانبها حتى في حياتها المهنية. وإلى الآن تعتبر علاقة جولي بمادوكس أحد أهم الأسرار في حياتها، درجة أنها حرمت أبنائها الخمسة من تركتها وأوصت بها كاملة لمادوكس، حيث قدرت ثروتها عام 2019 ب$116 مليون، من ضمنها شركة جولي بلاس للإنتاج الفني التي ستؤول ملكيتها لمادوكس الذي لقب بالفتى الذهبي. الصندوق الأسود لأنجلينا جولي. رغم كل ما اشتهرت به من أخلاق وإنسانية، وصلت حد وصفها بالملاك. تبزغ بين السطور فضائح قديمة عن أنجلينا المراهقة، والتي تعتبر صادمة. أشهرها علاقة محرمة بينها وبين شقيقها الذي انتشرت صور لهما معا وهما يقبلان بعضهما في وضعيات غير أخلاقية. وأيضا انتشر عنها أنها أقامت علاقة مع حبيب والدتها أندرا هارتون، العلاقة التي أدت إلى انفصال جولي تماما عن أمها، رغم تسمية ابنتها تيمنا بوالدتها في فان مارشال. كما انتشرت إشاعات كثيرة بعضها نسب لأنجلينا نفسها بأنه كانت لها ميول جنسية شاذة. كما كشفت مدبرة منزل أنجلينا جولي وبراد بيت السابقة أن منزلهما كان يعج بالمشكلات على مدار اليوم، وكانت غير قادرة على التحكم بانفعالاتها، إذ إنها كانت تعاني من الغيرة الشديدة على الصعيد الشخصي، فهي تكره أن ترى براد بيت يجني المال أكثر منها، وكانت دائما تتهمه بالخيانة. وقد وصفت أجواء منزلهما بالسامة للأطفال. منذ عام 2011 بدأ اسم أنجلينا جولي يتصدر عناوين الصحف بسبب عملها الإنساني واهتمامها بالأنشطة الخيرية، حيث عينت سفيرة للنوايا الحسنة لدى مفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين، ووصل مساعدتها إلى اللاجئين في كمبوديا ودارفور والأردن وغيرها من الدول. وعام 2005 تلقت جولي جائزة العمل الإنساني العالمية من جمعية الأمم المتحدة في الولايات المتحدة الأمريكية، وسعت دائما إلى تسليط الضوء على القضايا العالمية، وتبرعت لإنشاء المدارس والمراكز التي تهتم باللاجئين خاصة الأطفال، إذ مولت تأسيس المركز الوطني للأطفال اللاجئين والمهاجرين، والذي يركز على دعم الأطفال البعيدين عن أوطانهم. كذلك ساعدت في خطط مكافحة الإيدز والسل خاصة في أثيوبيا. كما تبرعت مؤسسة جولي بيت ب$2 مليون للجنة الصحة العالمية، إضافة إلى جولات قامت بها بزيارة مخيمات اللاجئين في أكثر من 20 بلدا، منها سيراليون والعراق وأفغانستان والأردن وسوريا والبوسنة وغيرها. سيرة حياة تعج بالإنجازات والوقفات العظيمة لامرأة أثبتت نفسها في المجتمع كأنثى وأم وسيدة فاعلة، ولم يستطع مرض أو انفصال أو أي عقبة أن تكسرها أو تحط من عزيمتها، ولم تقدر مشكلة الوقوف في وجه تقدمها. وآخر تلك المشكلات دعوى قضائية رفعها براد بيت على طليقته مؤخرا بسبب بيعها حصتها في مزرعة مشتركة لهما لرجل أعمال روسي، حيث ادعى براد أنهما اتفقا ألا يبيع أحدهما حصته إلا بموافقة الآخر. وما تزال هذه القضية بيد القضاء. فما رأيك بهذه السيدة؟ وهل تستحق أن تتشبه بها نساء العالم؟